انت ايه المسج اللي انت عاوز تقدمها؟ ان هي صناعه، وان انا مش لازم اكون لبست شورت وفانيلا او صح. شورت وتيشيرت عشان ادخل هذه الصناعه. طبعا. فيا جماعه ده علم. ربنا سبحانه وتعالى اول حاجه نزلت اقرا دي، يعني اتعلم واعمل ابديت. ما تبقاش داخل ان هو يا جماعه انا صح. لعيب كوره جامد جدا او صح. لعيب باسكت او لعيب هاندبول، فانا لا، انا عندي البريوريتي ان انا ادخل. لا نو. معاكم محمد فضل، رئيس تنفيذي مؤتمر فوتبول اكسس سمت. رجعنا لكم وحلقة جديدة من أحر مكان على كوكب الأرض. احنا قاعدين الحقيقة في أوضة إزاز النهاردة، بس اللي مطري علينا القعدة الكابتن محمد فضل. صباح الفل يا جماعه صباح الفل، انتوا جامدين جدا. احنا هنلبس بس النضارات، ده مش قلة احترام مننا، لا بس لا لا أقسم لا. بالله مش شايف حاجة. الشمس ضربة مع إنها في الشتاء، مش عارف ايه اللي بيحصل. يا جماعه انا اول حاجه انا بيك فان بيكم جدا والله ده شرف بجد، لينا. ده حقيقي. وممكن اقول لكم على حكايات كمان انتوا قلتوها. يعني الراجل ده ايوه طبعا ممكن اقول لك، انت اما رحت قبل كده وشفته وانتوا بتستحموا في الشاور، كان في الشاور كل الناس كانت عامله ازاي. أنا عارف. احكي لك حكايات يعني. بص يا نهار اسود، ده دي حلقة قديمة لا جدا. جامد، انا جامد. انا اتفضحت ياما. بس انا بقول لك بتروحوا تستحموا، انا قلت ايه ده القصه دي جايبها من بنطري بس مش بنطري. دي ايوه جايبها بص، الدنيا حر فانا جبت لك حته بس عشان نفرفش. بص انا مبسوط جدا معاكم بجد، وهتلاقوا شخصيه تانية غير اللي ممكن حد يبقى عارفها. يلا بينا. يعني بس الناس انت عاده هادي كده. لا الناس فاكره انا المفروض جد يعني جد وكل كوتش. حاجه. نجم. الصوت في الحته اللي علالي. بص بقى، احنا يعني النهارده الحقيقه جايين وخارجين بره الاستوديو عشان في مناسبه فظيعه، وصاحب المناسبه دي هو كابتن فضل العريس بتاعنا، الفوتبول اكسس سامت. فوتبول اكسس سامت ده اللي انا فاهمه، واللي احنا مبدئيا احنا الاثنين مالناش في الكوره خالص. اوكي. لينا فيك بس عارف عشان بس ده تحذير. عارف. بس اللي احنا فاهمينه دلوقتي ان الصامت ده شغال بقاله كذا سنه في بلاد مختلفه، وان مصر عرفت تجيبه لاول مره في حياه الكرويين والمشجعين والبيزنس نفسه. وان الصامت ده يا جماعه، ان كره القدم مش بس رياضه وماتش ولعبه وحكم وجون، ان الكوره دي ليها بيزنس وراها. صح كده. صح. فتعالى نمسك حته نبتدي بالبيزنس اللي ورا الكوره، لان في ناس كتير قوي الكوره بالنسبه لها ماتشات وعارفين ان في فلوس، بس يعني مش متخيلين حجم البيزنس اللي ممكن يبقى ورا ماتشات الكوره او الانديه او الاتحادات او المنتخبات وهكذا. وعايزين كمان هنتكلم على التعليم، الحته بتاعت ازاي الناس تتعلم تخش في البيزنس بتاع الكوره بالظبط، لان دي الحته دي مبهمه بالظبط بالنسبه لي على الاقل. خلينا نبتدي الاول، يعني ايه بيزنس كوره اصلا؟ اوكي. وبعد كده نخش على السامت وتفاصيله. اوكي، هصلح حته واروح جاي متكلم على البيزنس بتاع الكوره. هو المؤتمر ده هو ده البيبي بتاعنا ده هو فوتبول اكسس سمت. اتس اور براند، احنا اللي عملناه. فاحنا لسه ده this is the first edition، وان شاء الله هتبقى بقى يعني كيك اوف بتاع اول. وده هيبقى مصر بس ولا ممكن يطلع بره؟ لا طبعا هيطلع بره. يعني احنا بنعمل، احنا از تيم احنا بنفكر انت عاوز تعمل ايه قبل ما تعمله، واحنا بنشتغل الاول. طبعا انا كنت خايف مع التيم كلنا يعني. فرحت كلمت وود فوتبول سامت، كلمت ساكر اكس، وكنا كل مره هنمضي يحصل ديفالويشن. فرح بيندنج طبعا هتمضي ديفالويشن بيندنج، لغايه ما في الاخر قلنا يا جماعه هنطلع بالفكره. والحاجات دي انت عاوز حد يعني فاينانشال بارتنر يكون على طول في ظهرك. فهم طبعا مع بقيه السبونسرز اورنج خطار. يعني فكره ان انت تروح تقول فكره فما تقعدش دقيقه، فالناس يقول لك احنا ويل سبورت يو ويلا جو اهيد. وابتدوا كمان يعني انا قاعد معاكم النهارده، انا فعلا بقول لك انا بيج فان، فابقى قاعد معاكم فانتوا تيجوا النهارده. فالموضوع ده ادد فاليو كبير جدا لينا، دي حاجه. وبقيه السبونسرز الحاجه بقى والبارتنرز، يعني الحاجه اللي هي بتاعه الرياضه او البيزنس موديل بتاع الرياضه في العالم مختلف عن مصر تماما. مصر ولاد صغيرين كلهم عاوزين يتعلموا، الناس عاوزه تعمل شيفتنج كارير. الموضوع ده فيه فلوس كتير جدا وفيه اوبورتيونيتيز كتير جدا، بس كحد يبتدي منين ما يعرفش. ليه ما يعرفش؟ ان هو عنده على طول اول ما تقول البراند بتاع اي حاجه، يعني اكبر حاجه هو اتحاد الكوره. فانت اول ما تيجي كده هتلاقي ازمات ومشاكل، عكس ما تيجي تفكر في الاهلي، تفكر في ريال مدريد، تفكر في يوفنتوس، وتشيز ده اكبر حاجه. فيبقى فيه اوبورتيونيتيز ان انت لو سالت ولد صغير تقول له انت عاوز ايه، يقول لك نفسي اشتغل في الكوره. طب فين في الكوره؟ ما يعرفش. طب تدخل ازاي؟ طب هتدرس ازاي؟
فعشان كده جات لنا الفكره ان انا اقدر اجيب سبيكرز من الفيفا، من الكاف، ويفا، الليجا، ممثل NBA في مصر، من الفيدريشنز، من الكلوبز، من السبورتس انتيتيز، كوربريت. فتجيب ناس ان اي شركه بيبقى عندها دلوقتي السبونسرز بقى في ديبارتمنت خاصه بالكوره، ان دي اسرع حاجه يا سلام. واحسن حاجه. هكسب انترنت من اول يوم في السنه لاخر يوم في السنه، طول السنة كسبان. البودكاست ده برعاية طلبات. اطلب كل اللي محتاجه من السوبر ماركت، الصيدليات والمطاعم. استخدم كود البودكاسترز وليك توصيل مجاني على 3 اوردرات. وجبت جامعات، فانا جايب جامعه مش عارف ينفع اقول الاسامي ولا ما ينفع. اقولش. قول يا قول باشا اللي انت اللي انت عايزه. عايزه. في سلاسكا من مصر، ماشي. في جنيفا بيزنس سكول من اسبانيا وانا ابني فيها. بتتكلم ان انت بتدي الناس الاوبورتونيتي وبتوري لهم الطريق، بتنورهم. انت ايه المسج اللي انت عاوز تقدمها؟ ان هي صناعه، وان انا مش لازم اكون لبست شورت وفانيلا او صح. شورت وتيشيرت عشان ادخل هذه الصناعه. طبعا. فيا جماعه ده علم. ربنا سبحانه وتعالى اول حاجه نزلت اقرا دي، يعني اتعلم واعمل ابديت. ما تبقاش داخل ان هو يا جماعه انا صح. لعيب كوره جامد جدا او صح. لعيب باسكت او لعيب هاندبول، فانا لا، انا عندي البريوريتي ان انا ادخل. لا نو. في سؤال عامه في اخر الحلقه هيبقى معاك على موضوع الكرويين، لعيبه الكوره اللي بيطلعوا يعملوا بيزنسز اللي هم اصلا قليلين جدا. صح. عايزين نعرف انت عملت كده ازاي. بس عايز ارجع للصامت تاني. الصامت ده بكل الناس اللي انت انا بتجيبها. هديك مفاجاه على فكره في حته البيزنس، والله. بس في الاخر فكرني. طيب الناس العالميين اللي موجودين دلوقتي اكشلي هم قاعدين بيتكلموا جوه واحنا قاعدين هنا بره، دول عايزين نوصل الشباب دلوقتي. انا دلوقتي عندي شباب بيتفرج عليا، تمام، وعايزين يشتغلوا في عالم الكوره زي ما انت بتقول في البيزنس سيكتور، في جزء البيزنس. اوكي. يعمل ايه وازاي انت تقدر تساعده؟ ولو حد عايز يقدم ويبقى عنده اكسس، يقدم على ايه؟ لان احنا الكلام حلو، فاهم قصدي؟ حلو قوي. صح. بس صح. ممكن حد يتفرج وبعدين اعمل ايه؟ هتعمل إيه؟ يعني اروح ادور عليك؟ اكيد مش هعمل كده. الناس لا، بتلوص، صح. الناس بتلوص لان فعلا تحس زي ما انت قلت من شويه، هو بحر وتحس مش عارف ابتدي منين كده، اللي هو ماشي انا بحب العب كوره نفسي ابقى فيها. صح. هو إيه بحر بقى؟ فاضي. طيب انت ايه بقى ان انا اشد ايدك؟ خلينا نتكلم باللغه العربيه بقى. تعال. معلش سوري ان انا ساعات بقول فوكاب كده او كلام مفردات بالانجليزي شويه، بس عشان ايه يعني خليني اتكلم بقى ايه محدد باللغه العربيه. يلا اتفضل. بينا. بص يا سيدي، اول حاجه هو بحر واسع جدا. صناعه كره القدم بحر واسع جدا، تقدر ان انت فيها ملايين الملايين دي من الرعاة، بتتكلم من البث التلفزيوني. انت عندك حاجات مفتوحة كتير قوي، تذاكر، ماتشات، كل حاجة. فأنا دلوقتي واحد بسمعك، بتفرج عليك، عاوز ابتدي الكارير او ان انا ادخل في الرياضة. طيب احنا جينا عملنا المؤتمر ده، فحضرتك هتيجي تتعلم وتسمع كلام حلو جدا وتعرف حاجات. طب يا جماعة ايه بقى؟ مين بعد ما هيفتح لي الباب؟ اتعلمت بقى انت فتحت لي الشباك، مين يفتح لي الباب؟ احنا عندنا هنا اكتر من 50 فرصه عمل. فانت عامل جوب فير، عامل فرص عمل. عندك هنا مثلا فين؟ هنا اكاديمي رايت تو دريم، وانا بمضي معاهم اللي هم الريكروتمنت سبونسر معايا، هم الشريك التوظيفي معايا. هم مثلا 20 فرصه عمل. فالناس كلها دلوقتي بتروح تقدم السيفيهات بتاعتهم ويقدروا ان هم يختاروهم. عندك في 6 يارد دي ايجنسي 30 فرصه عمل. فانت نفس الكلام عندك ان انت وانت بتعمل مؤتمرات زي دي، فبقى في فرصه ان انت تتبادل وتعرف، تتبادل المعلومات طبعا والثقافات، وتبتدي تتعرف على ناس. فبالتالي يعني مثلا في واحد انا من السبيكرز، يعني من الناس المتحدثين، وائل القاضي، ده راجل اردني رئيس نادي بريستول بالاس في انجلترا. راجل امبارح سال سؤال لكولينا وهو بيعرف نفسه. كولينا كان قاعد كده، طبعا كولينا بيخوف جدا. هتقول ايه؟ اول ما يعرف نفسه، هو واحد عادي وقاعد عادي، وحتى وانا بتعامل معاه وانا بكلمه يا جماعه حاجه تانية خالص. يعني مش هو ده. انت دايما لما بتسمع اي منصب تخض، ده رئيس نادي في انجلترا، فاللي هو اصلا انت هتكلمه مش هتعرف توصل له. فبيعرف نفسه وبيسال كولينا سؤال على حاجه فنيه. اول ما عرف نفسه بمنصبه، كولينا قام عادل نفسه على الكرسي، اللي هو يا جماعه احتراما لهذا الرجل. هذا الرجل لما يجي هنا ويشوف ناس مصريين بتسال اسئله، مش ممكن يقولك تعالى انا عاوزك تبقى انت معايا؟ مش دي فرصه تتعرف عليه؟ راجل على فكره ممكن تلاقيه وهو ماشي انت مش هتبقى عارفه على فكره، بس هو انت تتكلم معاه هيبقى كده. هو لسه باعت لي دلوقتي حالا انت تجيلي وبليز قول لي ان انت عملت تجربه في كاس فعينت ناس ولاد صغيرين
فلو في حد عندك قول. فهمت الموضوع عامل ازاي؟ على فكره اتعب، اعمل اسباب هتفتح لك غصب عن اي حد. بس انا معاك، وعلى فكره اللي انت بتقوله ده 100% صح، والصامت هيبقى داخله زي ما تقول بدايه ان ممكن بعد كده حاجات تانية تتعمل ان شاء الله. انا بس سؤالي بقى كمان، ايه حاجه يعني الصامت ده يوم او يومين. فالناس بتيجي، انا قصدي يعني حاجه محدده في يومين 3، ده ايفنت الناس بتيجي، ففي الناس ممكن تقدم مش عارف ايه. لكن انا في العادي بقى، انا واحد ما اعرفش عن الصامت وعايز اخش في المجال بتاع الكوره. مش بس في العادي، انت كمان الصامت ده اول صامت يحصل، ففي ناس كتير قوي مش قوي. عارفه، صح. وفي ناس كتير قوي مهتمه، وفي ناس كتير قوي احسن من اي ناس تانية انت ممكن تشوفها في حياتك صح. وما جوش. صح. فاحنا بقى عشان بما ان هم ما جوش، احنا اللي رحنا لهم، ان احنا صح. في البودكاست دخلنا بيوتهم. صح. فانا عايزك، مش هو ده اللي انت عايز صح. توصل له؟ أيوة. فانا عايزين دلوقتي مثلا ليتس سي هنحط لينك او هنحط ايميل او هنحط حاجه على البودكاسترز للناس اللي مهتمه واللي ممكن يبقى بوتنشال جدا ان هو يشتغل في المجال ده، ان هو بحيث ان هو يقدر يوصل لكم وهو ما جاش. طيب اول حاجه بعد ما انتوا قلتوا كده، احنا البيج بتاعتنا ان انا دلوقتي هقول للتيم عندي ان احنا الناس تابلاي على فوتبول اكسس سمت، يدخلوا ونقدر نعمل ونحاول ان احنا نوصل. احنا اوريدي عندنا ناس قلت لكم ريكروتمنت بارتمنت، شريك توظيفي. وانا بتكلم مثلا مع ممثل اورنج النهارده محمد، على طول وانا بقول له محمد يعني انا بفكر في كذا وموضوع ان انتوا تبقوا محتاجين ناس، قال لي يلا. انت متخيل الناس على فكره مبسوطه بالشكل عامل ازاي بالولاد ما هو ده، ما هو ده اللي على الارض. انا بقى هبقى انا بس الناس ما حلقه بتشوفش الوصل ده. انا هبقى حلقه الوصل. ماشي. فانا حضرتك ان انا هبقى في الاول، دي اول فرصه ان انا تعالى اقدم، وهيريكومند، هعمل ريكومنديشن للرعاه وللشركات واحاول اوصلهم للانديه. دي حاجه. وبعد كده هبتدي اعمل ان انا اعمل جوب فير، اعمل مكان للتوظيف. واحنا عشان كده قلت لك انا حلو قوي ده. معايا مين جايبينه هنا؟ انا معايا جواو فريجيريو ده حبيبي. ده واحد برازيلي حبيبي. ده لسه عامل اول بانل ازاي تدخل مجال الرياضه، هاو تو ستارت ا سبورتس كارير او هاو تو ستارت ا كارير ان سبورتس. ده عامه ولا في مصر؟ ده لسه عامل لا انا بتكلم قصدي الكورس. لا عامه ولا في مصر؟ هو عمل برزنتيشن، دخل كان اول جلسه. اوكي. هو بيعمل ايه الراجل ده برازيلي عايش في سويسرا، بياخد المؤسسات الرياضيه اللي هي عندنا الفيفا، الاتحاد الدولي، الاتحاد الافريقي، الاتحاد الاوروبي، وبياخد شركه، ينفع اقول اسامي ولا؟ ينفع. طيب ما انا قلت ينفع اقول انت شركه بوما، شركه اديداس، وكل الشركات اللي لها علاقه بالرياضه. وبيقول يا جماعه 5/3 او بلاش 5، 12/8 عيد ميلادي 12/8 يا جماعه انا عامل مكان توظيفي. انت متخيل؟ بص على فكره حاجات سهله جدا ما فيهاش اي افتكاسه. فكل الناس بتيجي فبيقدموا، وهو عامل الموضوع ده بتيكت. انا بوصل للشركات بدل ما يبقى عندهم وجع دماغ، انا هجيب لك الناس. فانت هتشوف الكادر الكويس، تقدر ان انت بدل ما توجع دماغك وتقدم وتعمل، انا باجي لك بجمع الناس دي كلها الخاصه بالرياضه، وابتدي ان انا اوصلهم للشركات. هل ممكن نعمل كده السنه دي؟ انا كنت عاوز اعمل دي مع الصمت، بس انت اما تلاقي فيه لوجيستكس كتير عاوز تقلل شويه. انا عندي ناس كتير، انا عندي فوق 77 متحدث على يومين، فانا مش عامل، مفيش وقت بريك، انا ما بعملش اي حاجه. فانت عندك بص بانل، هتبص هتلاقي ناس داخله، وبعدين لو الكاميرا جايبه اللي ورانا الناس دي كلها ستارت ابس. طب انا دوري نعمل ايه؟ حتى الجوائز اللي انتوا اتكلمتوا عليها، احنا امبارح كان عندنا جالا دينر اوورد، هي توزيع جوائز وعشاء. اقول لك الجوائز راحت لمين؟ اول جايزه لا ما جاتليش، ده اللي اكيد هقول لك بقى. لا انا هجيب لك معايا واحده، هديكم جايزه ان انتوا فعلا يا جماعه. انا كنت ساكت مستني اشوف هيشاور عليا. لا هجيب لك، ولا هجيب لكم جايزه. انتوا اقوى بودكاست موجود. حبيبي والله. وانا بقول لك انا بجد انا بيك فان، مش بقول لك كومبلمنتري. لا انا معايا حاجه احلى، معايا حاجه احلى هنتصور بيها واجيبها لكم. اوورد انت بتتكلم ان الاووردز ايه؟ الناس كلها والله انا ما بنتقدش حد، بس انا هتكلم في واقع عشان نحل. مظبوط. انت عندك دايما لو جيت لاي ولد صغير هو عاوز يجري، عنده قوه مرعبه لغايه سن معين، وبعد كده هيهمد منك. هو 20 سنه يدخل في الحيطه، 30 سنه هيدخل في الحيطه، بس 40 سنه صحيح. بس هيتاذي، هيخش في الحيطه هيتاذي. بص 20 مش هيتاذي، هيدخل بص هيكسرك. لو جيت قلت له اشتغل 80 لا سنه، 30 ده انا عارف، و30 و40. احنا عندنا مشكله في مصر ثقافه ان انت حضرتك بعد ما بتعدي ال 50 انت كادر.
طبعا يعني طبعا. انا عندي 44 سنه لغايه دلوقتي الناس ممكن حد يقول لك ايه والله ده كادر كويس. كادر ايه يا جماعه؟ ده انا ابني يعني الحمد لله ما شاء الله يعني 19 سنه وبنتي 18 سنه يعني بيدرسوا ما شاء يعني الله في جامعه. فانت ما فيش حاجه اسمها كده. انت لو بتقول عليا كادر انت بتهزقني، انا مش قصدي والله، بس انت بتقل مني قدام ولادي. فانت لا، انا كادر في ال20 في ال25 بعد ما اخلص جامعه كادر احنا وبروميس. عندنا الدنيا بتزق لقدام شويه. فغير الثقافه دي اول حاجه. الحاجه التانية الجواز، عملنا ايه في الجواز؟ طيب اول حاجه احنا لو انت عاوز تعمل حاجه كبيره لازم يبقى علاقاتك كويسه ولازم تبقى من جوه كده يعني سالك. الناس عايزه تشتغل معاك. انت عندك واحنا دلوقتي في الرياضه ايه اللي منور اللي عامل باز؟ عندك قطر تنظيم كاس العالم كسر الدنيا. انا راجل كنت منظم كاس افريقيا مع الدوله طبعا، واتساعدت جدا جدا. الناس كلها في ظهري وعلمتك وكنت بتجري وبتعمل كل حاجه. رحت قطر ادور على غلطه، والله ما في غلطه. لا احنا سمعنا ان قطر دي كانت هزار. لا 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 رهيبه. انت عندك بلد مساحتها صغيره، الناس كلها بتقول ان هي هتبقى مش هتعرف تنظم كاس عالم، مره واحده قلبت الموضوع ده الميزه ان حضرتك بتحضر كل الماتشات في البلد. انت فاهم يعني ايه تحضر كل الماتشات في يوم؟ ايوه مش زي روسيا بتاخد لها طياره وتروح تحضر ماتش وحاجات كده. بص روسيا حلوه جدا، انا رحت روسيا واللي فرق معايا في موضوع روسيا، ما انا عشان كده بقول لك اشتغل هتلاقي ربنا بيفتح لك حاجات. يعني انا بدايتي انا رحت روسيا، انا اول ما بطلت دخلت قالوا لي انت كلمني حد، كنت هروح نادي في 2017 ولعبت الكوره. احنا بناخد 5 ايام اجازه بتطلع بره بتروح تزور، يعني بتعمل اي حاجه في ال5 ايام في الاسبوع ماكسيموم. شمت هوا. حصل ان انا اول ما بطلت سافرت فقعدت شهر، كنت ماشي من نادي هروح نادي. كلمني مع حد بجد استاذ اسامه الشيخ ده في قناه من القنوات الرياضيه، ولقيته هو ما يعرفنيش، انا عاوزك تبقى انت تغير الكارير وكده. فاعتزلت. اول ما اعتزلت لقيته بيقول لي سافر، انا طالع محلل رياضي بتكلم في الكوره بس، عاوز تسافر تبقى انت بريزنتر، تبقى انت مقدم ايه؟ اصل انت بتتكلم انجليزي، فاطلع اعمل انترفيو مع رئيس اللجنه المنظمه كاس عالم روسيا. خبط كده على طول يا عم انا مالي. فطلعت عملت معاه انترفيو، الراجل حكى لي كل حاجه هيعملوا ايه. فنورت لك حاجه التنظيم بعمل ازاي، انت اصلا مالكش في الحاجه. غش طلع يعمل انترفيو فاتح بيزنس. قول لي كده تاني. قول. خلي بالك ده انا ما اعرفش بجد، الراجل ده بيقول لي حاجات انا مش مصدق يا جماعه، ايه ده فان اي دي وكذا وهنعمل. فانت قاعد وبعدين الطريقه تبقى عامله ازاي ولازم نقول وفي علامات والاستادات وبتدخل في تفاصيل ايه ده يا عم. فالمهم بس انا كنت مذاكر عشان اعرف اساله. ايوه بعد ما سالته ورجعت خلاص تمام. لقيت مره واحده اشتغلت في كذا وظيفه يعني، لقيت مره واحده بلعب ماتش خيري، حد ما قال لي مهندس هاني ابو ريده بيقول لي بقول لك يا فضل احنا هناخد كاس افريقيا هتبقى انت مدير البطوله. ايه بقى ده ربنا. ايه الآلية؟ ربنا ايه الآلية؟ انت بتتكلم انجليزي وفرنساوي ولعبت في كذا نادي فتعرف الاستعداد في مصر وهتعرف تتعامل مع الاتحاد الافريقي. ايه اللذاذه دي؟ يلا دخلت لقيت الناس كلها بتساعدك وبتطبطب عليك وكده، فخلاص من عند ربنا. بس انت كنت بتتعب. كنت بحضر بقى كل المؤتمرات دي. اول ما بطلت كل المؤتمرات بقى اتير احضر واتعلم واقعد ابص واروح. انا راجل محامي، فانت بتتكلم واحضر بقى محامين العرب مؤتمر كذا واتفرج وكل حاجه. فاي ولد عاوز يدخل اتعب. وانت بتتعب احنا دلوقتي اللي بنحاول نعمله ان انت اسهل حاجه الشكوى. هي الحياه دي صعبه جدا خلي بالك جدا يعني. والناس اللي بتشتكي عمر ما انت لو جيت قلت يا جماعه انا حران مفيش حد هيجيب لك تكييف ما ينسى انت وقوتك. فهي الدنيا مخلوقه كده ان يبقى فيها شكاوي. حضرتك تعمل ايه؟ دورك اشتغل اتعب وحاول تجتهد. ان احنا كل المؤتمر ده هدفه ان في الاخر الراجل الصح يجي في المكان الصح. ده رقم 1. رقم 2 ان الولاد الصغيرين، وده اللي حصل في الاوردز، ان احنا كرمنا اول حاجه دوله قطر كاس العالم، كرمنا الاتحاد العربي عشان الريفولوشن التطور بتاع السعوديه اللي بيحصل دلوقتي حالا. وده مش عيب على فكره، ان احنا لو حد سبقنا انا اجيبه، ان انا اصلا كنت سابقه، فانا هرجع اجيبك وهعديك مفيش مشكله خالص. ونشيد بيهم. تالت حاجه كرمنا النادي الاهلي ان هو احلى احسن اقوى مؤسسه فيها سستينابيلتي او استمراريه في النجاح. ده طبيعي شئنا او ابينا. هتيجي بعد كده كرمنا كلها. اول حاجه كرمنا بنت اسمها مريم شاش، دي واحده كانت مدير رياضي في نادي الجونه مثلا، مساعده المدير الرياضي، وهي دلوقتي بتشتغل في حاجه فبنت داخله في الكوره قويه جدا، فدي لازم تتكرم عشان تنورها. فجبنا بنت اسمها هاني، دي فلسطينيه، اول فلسطينيه تبقى في الفيفا.
هي اللي اديتها الجايزه عشان البنت مش تتكرم بس، البنت تتكرم وتعرف مين اللي مكرم. جوركايف كرم، فدي حاجه. مهندس هاني بوليده كرم الدول ان هو راجل رئيس ده مكتب تنفيذي في الاتحاد الدولي والاتحاد الافريقي. فانت ابتديت تدي للتكريم شكل. في ولد عمل فكره اسمها جيب بوت، ده راح عمل ايه؟ بص اللذاذه، راح جاب كل الجزم بتاعت الكوره من الناس وبيوزعها على كل الناس الغلابه المحتاجه في الكوره. الكلام ده فيديو هوريه لكم دلوقتي. واو. عنده كام سنه الولد؟ عنده 17 سنه دلوقتي. فين؟ في هارفارد. ده فين ده؟ بره؟ هو في مصري. مصر. هو دلوقتي بيدرس في هارفارد. فباباه جه وجده كان حارس مرمى في الاهلي كنفاني. يعني ايه اللذاذه؟ فانت لا بص خطيره الحاجات دي بقى انت بتنور. عندك كل دول على فكره جامدين جدا، احنا جامدين جدا على فكره، بس يا عم اديهم فرصه. مش هقول لك غرقهم بص بس طب يعني. انا عايز ارجع لحته كده بتاعت التوظيف تاني، معلش. عايزك تديني 3 4 5 امثله لايه الشغلانات اللي الشباب ممكن يقدموا عليها من خلال الصامت او الستارت ابس او كل حاجه. يعني دلوقتي عايز اشتغل. قول لي انا دلوقتي اي وظيفه معجب هقول لك. بيك وبتفرج على البودكاست ونخششت في دماغي فكره ان الصامت وتوظيف في عالم بيزنس كرة القدم. اقول لك مثلا الحاجات الفيكنسيز ايه مثلا دلوقتي هيشتغلوا ايه؟ ادينا فعلا اوبشن من الفيكنسيز اللي موجوده دلوقتي فعلا. فاهم؟ انا عايز الناس بس الوظائف الموجوده تتفرج تتخيل ان انت ممكن من الحاجات اللي انت بتقولها فجاه ايه ده انا عايز اشتغل الشغلانه دي. فاهم قصدي؟ ده انا ممكن ابقى في التسويق، ده انا ممكن ابقى في تنطيط كوره. بص هبهرك. بص يا سيدي، يعني انا هقول لك الحاجات اللي هم كانوا عاملينها في موضوع مثلا. احنا منزلين، لو هم دخلوا على الانستجرام على فوتبول اكسس سامت هيشوفوا دلوقتي كل حد عاوز ايه. يعني مثلا انت في 6 يارد اكاديمي اللي هي الايجنسي اللي هي 6 يارد دي عاوزه اكاونت اكزيكتيف، اوبريشن سبيشالست، سوشيال ميديا اوفيسر، كوميرشال اوفيسر، اكاونتنت، جرافيك ديزاينر، وعاوزين يعملوا انترنشيب 10. حلو ده حاجه. طيب حلو قوي. ده احنا بنتكلم على شغل عام بس في نطاق الكوره. اتفضل. ده يعني اكاديميه رايت تو دريم. بص يا سيدي، على فكره انا بوريك عشان ما اقعدش انا اضرب. سوشيال ميديا اوفيسر، اسيستنت كوتش، يعني حتى ده رايت تو دريم دي اكاديميه، دي حاجه تانية غير الايجنسي. بس اسيستنت كوتش دي لازم يبقى حد بيفهم في الكوره بقى، مدرب في التكنيكيات. ما انت عندك المدرب بياخد رخصه، وجول كيبر كوتش، مدرب جوان، راس مرمى، سترينث اند كونديشنينج كوتش، اي تي. طب يا جماعه، هو انتوا اي حاجه اللي عايز يشتغل في مجال الكوره يتفضل هنا. ولا وهيبهرنا اي حاجه وكل حاجه. يعني خلي بالك، هو بص انت مثلا هقول لك على حاجه. مجال الكوره ميزته، انا قلت بحر واسع. ليه مجال الكوره بحر واسع؟ اي حد متخصص في حاجه هيشتغلها. هديك مثال بحاجه. الدكتور هو هيبقى دكتور لفريق كوره مثلا، صح كده؟ طيب انت عندك محمد صلاح دلوقتي وكريستيانو رونالدو وميسي وامبابي، دولت يعني من اقوى 4 لعيبه في لايف كوتش. انت قلت امبابي؟ ها، امبابي مش امبابي يعني. لا امبابي. انا كمان مدرسه فرنسيه، بقول لك مدرسه فرنسيه اروح بتكلم فرنساوي يعني جو بارل فرنسي، يعني ممكن اقعد اتكلم معاك شويه. لا جامد، وي جو بارل فرنسي. اوكي اتفضل. كمان فاتشي سبب يا سيدي. لا صلوا على النبي. لا جامد. مش بص، هي النقطه في ايه؟ انت بتتكلم ان انت ال4 دول ناجحين، وايه بقى؟ يعني كريستيانو رونالدو وميسي انت بتتكلم بقى لهم 17 سنه بقى هم نفس المستوى. ايه يا جماعه التاريخ؟ في حاجه اسمها كده؟ في حاجه اسمها انها يعني 17 و18 سنه نفس المستوى؟ انا زهقت. يعني انت لو جبت كل اللعيبه هم 3 4 سنين 5 سنين 10 سنين، لكن مش كده كتير قوي كتير ما شاء الله، يعني عشان احنا نتبسط بس. فانت عندك في حاجه اسمها سليب كوتش. هل انت تعرف ان حاجه اسمها سليب كوتش؟ مدرب نوم يعلمك ازاي تنام. تهزرش والله. وحياة ربنا بتنام بطريقه معينه عشان جسمك، عشان عضلاتك. انا ممكن اشتغل الشغلانه دي. ادخل جوجل اللي انا بقوله لك عشان ما تقولش الراجل ده بيرزع. سليب كوتش، سليب كوتش، منتل كوتش، اللي هو لايف كوتش. تمام ماشي، حلو جدا. ده تمام. واحنا انا كنت في الاتحاد، في اتحاد الكوره من 3 سنين او سنتين تقريبا. فجينا في اتحاد الكوره قمنا معينين لايف كوتش. قالوا لي يعني ايه لايف كوتش؟ فشرحت. والله ما مشوه بعد ما احنا استقرنا مشي. بعد ما طلعت من باب الاوضه مش عارف يعني ايه. قال لي يعني هو معاه شهادات. حد قال لي، قلت له شهادات؟ قلت له لايف كوتش. قعدت اشرح له مش عارف.
فانت بتتكلم ان العقليه بتبقى صعبه شويه. فانا بقول لك مثال، مثلا ادي دكتور سليب كوتش، ده سليب كوتش ده هو دكتور، يعني هيقول لك انت بتنام ازاي عشان عضلاتك وبتاع، فهو ممكن يكون ليه باك جراوند بطريقه معينه، تشريح معين. عندك فيزيوثيرابي ده دكتور اللي هو بتاع العلاج الطبيعي، وعندك دكتور عادي دكتور عظام، وعندك دكتور مش بقول نفساني بس هو لايف كوتش يعني. فده ادي ده مجال. ده لو انت دكتور وعايز تقدم تبقى شغال في عالم الكوره، عندك كل الشغلانات دي بتشتغلها. وورانا ده دكتور برضو بيجيب لك ايه بقى يا عم، خد الجديد. انتوا الناس، الراجل ده كان بيلعب رياضه زمان. حضرتك انا تعبت، انا مش عارف ان انا تعبت او انا تعبت، هتعور امتى؟ في حاجه اسمها GPS حضرتك بتلبسها كده. ايه ده؟ هي دي بتاع اللي الناس بتلبسها، اللي انت الاندر شيرت دي بتلبس دي حضرتك واحد قاعد بلابتوب بره، اول ما انت بتنور بيقول لك انت دخلت في الريد زون. ما ده دكتور يا جماعه هيتعور. لحظه دي اللي بتتلبس اللي بحمالات ولا أيوة. بس اللاين؟ لا ده هي ليها كذا حاجه. في حمالات دي كانت في الاول، في حمالات كده هاف ستومك العيال بتلبسها ما فهمهاش دي هي دي متوصله بكمبيوتر طبعا. ايه ده؟ انا كنت فاكرها اللي هو ستايل ايه بتخليك لا ده في دلوقتي شراب، خلي بالك ده اجز. لا ده في، اقول لك على حاجه، ده في شراب وفي جزمه. انت عندك بص خلي بالك انا هبهرك يعني، لا فانت متخيل. فدي حاجه. الحاجه كمان ان انت دي بتنور تقول لك اللعيب ده تعور، فالمدرب لازم يطلع اللعيب. فعشان كده بره في اوروبا مفيش اصابات يا عم، انت الاصابات كلها عظميه بقى، واحد دخل واحد حاجه بقى حاجه اللي هو ما عندناش الحوار ده عندنا دلوقتي بقى. بس انا بقول لك ان ده دكتور عنده مثلا دي. عندك حاجه اسمها DNA فيت، ماشي. ده هشام ده صاحبي اللي يعني جابه دخله مصر يعني. ايه DNA فيت؟ DNA فيت دي حضرتك انت زمان قبل ما تلعب ماتش ممكن تروح تاكل سمك وجمبري، وبعد الماتش تاكل ستيك، تاكل لحمه، صح؟ لا DNA فيت دي حضرتك بتروح عامل كده تيست، بيجيب لك كده بتاعت الودان القطن دي كوتون باد، تروح حاططها في بقك، يشيلها، يروح يعمل عينه في انجلترا، يرجع لك بكتاب. الكتاب ده حضرتك انت عندك حساسيه من ايه؟ لا اللبن لا. فيقول لك قبل الماتش عشان ادائك يبقى عامل ازاي هتاكل كذا، بعد الماتش عشان الريكفري الاستشفاء يبقى سريع وانت غير زميلك طبعا يعني مش تركيبتي غير تركيبتك. فانت دلوقتي انت متخيل احنا وصلنا لايه؟ طيب انت وصلت للكلام ده، هل الكلام ده صعب الناس تعرفه؟ على فكره مصر كلها عارفاه، الناس اللي عاوزه تعرفه هتعرفه. بس انا دلوقتي بعد ما اعرفه ده مصري، انا بتكلم على الاولاد الصغيرين، ما بتكلمش على الناس اللي في الكوره، لا ما في ناس ما تعرفش حاجه خالص، وفي ناس للاسف بقى دي اللي تموتك، ان ماسكين بوزيشن او مناصب جامده جدا في الناحيه الفنيه، يقول لك انا مش مهتم بالكشافه مثلا، او انا مش مهتم بالحاجات دي. بتبقى صعبه جدا. طلقه انت بتديني خنجر، ده علم بتحوله ان لا. انا اصلا كنت عايز اسالك حاجه في القصه دي، يعني انا سوري ان انا طولت. ايه ده؟ لا ده بالعكس، ده اللي انت قلته ده هو ده اللي في الجون. احنا يعني انا زي ما قلت لك قبل كده، انا ماليش في الكوره، ما بفهمش في الكوره تعبت حاولت معاه كتير. عندي دايما سؤال، انا ليه، ويمكن ده احساسي انا وصححني لو انا غلطان، بس جامد جدا، وهو اصلا قال لي انا برضه انا في الكوره وبتاع. انا بحس ان الفتره اللي فاتت كان في فتره كنت بحس ان الكوره او بيزنس الكوره في مصر كان قاعد بيتطور، بعد كده فجاه هدي كده او الدنيا صح. وقعت صح. هل ده فعلا وليه؟ لا هو عمره ما اتطور. ماشي. لا هم بس لما شالوا الجمهور الدنيا كده. بص عمره ما اتطور، هقول لك ليه عمره ما اتطور. بص انا ممكن اكون ناشف شويه في كلامي، بس انا هقول لك الحقيقه يعني. انت عندك كل انجازات الرياضه المصريه كل بالصدفه اصلا. انا ما بعيبش في مسؤولين خالص، انا بتكلم في واقع. بص انا بتكلم في انا عندي قناعه بحاجه واحده، ابويا الله يرحمه علمها لي يعني، الاعتراف بالمشكله هو اول طريق لحل المشكله. فانا لو انا عندي غلطه لازم اقول انا عندي غلطه، ولو انا ما بفهمش اجيب ناس تفهم. على فكره ده حاجه سهله جدا، ما فيهاش صعبه، هم بره بيعملوا كده، وساعات احنا الناس اللي ناجحه بتعمل كده. يعني انت لو جبت اي حد ناجح رئيس مجلس اداره قلت له هيقول لك كده على فكره، هي ما فيش، هو علم اداره ما فيهاش اي اختراع يعني، زي اي شركه. بس خلاص انت عاوز تعمل حاجه على فكره انا مش لازم افتي، اروح اجيب التجربه واروح رايح اعمل كوبي بيست يا عم وفقا للثقافه بتاعتي باي حاجه. انتوا حضراتكم عشان تطلع بودكاست اكيد شفت كذا برنامج طبعا. أيوة. شفت السيت اب عامله ازاي، القعده عامله ازاي، أيوة. طريقه الكلام فاش كلام يعني، باخد حاجات هي دي ده الذكاء يعني. فدلوقتي كنا بنقول ايه بقى عشان انا من كتر الحماس ان دلوقتي الناس عمرها ما اتطورت. حلو كده معلش اتفضل. السن بقى، ما انت 44 سنه مش قادر خلاص ابتديت انسى. جامد فشخ. فانت بتتكلم ان انت عندك الحاجات كلها بالصدفه. يعني مثلا بتهيألي ده هتبقوا عارفينه جدا، كابتن حسن شحاته هو راجل واخد كاس افريقيا، راجل كان لعيب جامد جدا،
وبقى مدرب منتخب لا، مصر كان 2006 و8 و10 اخدهم. صح، اخد كاس افريقيا. كان خطير. خطير. ها ويمكن عشان كده كنت حاسس ان الدنيا قاعده تتطور، انا كنا قاعدين بنكسب حاجات كتير كده. حلو. ومن بعدها حصل مشاكل كتيره جدا، فبالتالي ان الجمهور مبقاش يجي، واستمرت لغايه دلوقتي. وده غلط في الصناعه، ان انت عندك منتج لازم الجمهور يجي عشان الرعايه يبقى اكتر، بالتفاصيل كتير جدا تسويقيه واداريه وماليه. تمام. طيب فنرجع لكابتن حسن. اختياره جه ازاي؟ هل في تخطيط؟ لا معرف. كان في واحد اسمه برادلي، لا مش برادلي، سوري انا اسف، كان في واحد برادلي، ده بوب برادلي، ده جه في الاخر، ده جه خسرنا من امريكا. كان منتخب امريكا، كان اسمه لا مش اجيري، لا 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 لا، كان ايام كابتن حسن شحاته، هفتكر لك اسمه دلوقتي برضه، هجيب لك اسمه يعني. تارديلي. ماشي. حلو. قول تارديلي بس حلو قوي. تارديلي كنتش عايز اقول لك عشان امتحنك يعني، بس ماشي. لا وانا خلي بالك اما قال لي اجيري انا ايه قلت لازم ارجع بتارديلي علشان ابين ان انا جامد يعني بسرعه. علم عليا عيب يعني في المؤتمر بتاعي نحطك نجيبه بقى. لا في المؤتمر بتاعي مفيش كوره وبتاع ولعيب كوره. لا تارديلي ده جه كان لعيب جامد جدا، مدرب كويس. المهم جه ما نجحش فمشي. فكابتن حسن كان المساعد بتاعه. كابتن حسن كان مدرب الناشئين، يعني منتخب مصر الناشئين، فصعدوه فمسك فتره مؤقته لغايه ما يجيبوا اجنبي. الراجل مشي كويس، قال لك اديله يا عم الفرصه. فجت كده اخد كاس افريقيا وبقى جامد جدا، وبعدين جامد جدا وهو جامد جدا. طب يا جماعه اختياره هل على اسس؟ لا. هل في تطور؟ لا. ادي واحد. تعالى بقى كابتن محمود الجوهري 98 اخدنا كاس افريقيا. قبل ما نروح كاس افريقيا اصلا الناس كلها في مصر بتقول الراجل ده لازم يمشي، وحسام حسن لازم يعتزل. حسام حسن رجع هداف البطوله، وكابتن الجوهري اخذ البطوله. هل في تخطيط؟ لا. فانت عندك هو ده التخطيط على فكره، بتبقى انت عارف انت رايح فين. يعني انت انا داخل، انا حاطط عندي طموح وحاطط بنش مارك عاوز اوصل له، فانا هوصل له. ده التخطيط. لكن انت فكره ان انا يلا بالحب مفيش. طب فهل في تخطيط او تطوير؟ لا. طب هل عندنا ناس تعمل كده؟ عندنا اولاد صغيرين كويسين جدا، وعندنا ناس كبار جامدين جدا. خلي بالك عندنا ناس كبار اصلا جامدين جدا وتعلمنا منهم جدا. يعني انا ما بقولكش كده ان انا راجل جامد جدا وملاك وبتاع، لا خلي بالك انا بتعلم، وفي ناس دخلتني المجال وفي ظهري وغلطت يعني بهدلت ودخلت وعديم الخبره واخدت قرارات غلط، وكنت داخل فريش بلاد فداخل جامد جدا في اوقات. بس دلوقتي لا خلاص، انت بقى عندك خبره، فبقى عندك كياسه في اتخاذ القرار، فبتبقى هادي شويه وشايف وعاوز تعمل ايه. هدفي او هدفنا احنا كتيم ايه؟ ان في الاخر الراجل المناسب يكون في المكان المناسب. وانت شايف ان من خلال الصامت ده هتقدر تغير بيزنس الكوره من اول اللعب لحد البيزنس ما قبل وما بعد الصامت؟ هنقدر نغير، مش تغير، هنغير. يعني انت حضرتك ان ممكن تجيب كلامي فكلامي يعجب الناس، تغيير. كلامي ما يعجبش الناس، تغيير. ممكن واحد يضيف فوق كلامي. حضرتك هتيجي تعمل مع التيم عندي، على فكره انا مش، لا انا واحد وسط ترس، في ناس جامده جدا واحسن مني. تغير قصدي على الصامت، نغير بالظبط. هنغير يعني، هنحاول بنغير حته. الحته دي ممكن تبقى 90%، وممكن تبقى 40%، وممكن تبقى 5%، وممكن تبقى 100%. هيبان امتى؟ هيبان بعد ما نخلص الصمت. ليه؟ ان انت مش بتغير لوحدك. انا ما بطلعش محمد فضل اروح طالع قال كلام، لا خالص. هتبقى منفر للناس، هتقول لك عم مين اللي طالع عايش في الدور ده؟ خالص. انت بتجيب ناس من بره، بتنقل ثقافات وبتقول اراء، عشان بس ما افتكرش انت ليك توجه او خالص. بتجيب ناس مصريين جامدين جدا كبار على فكره. يعني احنا دلوقتي وانا بتكلم في مثلا بانل ديسكشن في ندوه، حاجه ليدرز ان ذا بورد روم، ليدرشيب ان ذا بورد روم. يعني انت بتتكلم ان في مجلس الاداره القياده في مجلس القياده في مجلس الاداره. القياده في مجلس الاداره انت عندك مين بقى موجودين؟ صح القياده في مجلس الاداره. فانت مين عندك؟ مثلا استاذ عمرو الجناني، استاذ خالد مرتجي، مهندس خالد مرتجي، عندك هاني بيرد، الناس دي كلها، مهندس حسام صالح، عندك الاستاذ مهندس شريف العريان. الخمسه دول ممكن عشان انتوا مش قوير بالرياضه شويه، بس الخمسه دول جامدين جدا في الرياضه. عارفينهم؟ لا عارفين طبعا. فجامدين جدا. فانت عندك خمسه جامدين جدا. الولاد يبتدوا يشوفوا انت ازاي بتدير. طب موضوع اصلا اوريدي موجودين، بتجيب ناس جامده، وعندك صغيرين جامدين، وعندك ناس من الاتحاد الدولي بتجيبهم اجانب جامدين، فهم ما يعرفش اصلا انت رايح فين. هو انت بتحط له مناقشات وقضيه زي الحوكمه مثلا، فهو بيطلع يتكلم، وبتحط له واحد مصري معاه يكون بيفهم، فانت بتقدر يبقى فيه تبادل ثقافات. عندك في الكره النسائيه
عندك في الرياضه بشكل عام، عندك في التوظيف. يعني احنا كنا عاملين مثلا ريكروتمنت ان سبورتس، التوظيف في الرياضه. طيب مين اللي موجودين؟ راجل اللي هو جواو ده اللي قلت لك عليه، ده من الاتحاد الدولي اللي ماسك الحته دي، مفهوم. ومعاه 3 بنات. 3 بنات، مش فيش راجل وبنتين ولا 2 رجاله وبنت، و3 بنات. ال3 جامدين جدا وال3 ناجحين جدا. فانت عندك بيتكلموا في توظيف في الرياضه. فهي انت بتحاول تعمل يعني اقوى حاجه تقدر تعملها وفقا يعني لقوتك. مش انت كشخص، انت كمؤسسه، انت كناس كلها. انا بعمل حته، فانت حضرتك بتكمل عليا، بعمل 10%، حضرتك بتكمل 30. على فكره يعني ممكن نقعد نعمل الكلام ده كله، لو ما اتذاعش وما اتحط ما وصلش للناس، ما في الاخر ولا الهوا يعني، انت ما فيش حاجه. فانت عندك الاودينس بتوعك جامدين جدا، فالموضوع ده ممكن يطير، فالناس تعجبهم، فيقول لك يا جماعه الاديشن الثانيه، النسخه الثانيه انا جاي، فيبقى في بدل 50 يبقى في 200 فرصه عمل. طب وانت شايف ان الصامت ده ممكن يقلب على مدى السنين الجايه القريبه ان شاء الله، انه يبقى مش بس كوره، يبقى كل حاجه؟ طبعا ده الهدف، ده طبعا. هدف من اهدافك طبعا، هو ده الهدف الاساسي بتاعي. يعني ده لو لم اوريدي الناس المعينه اللي انت بتدور عليها، وانت كبرته على سكيل بقيه الرياضات، هنكسب بسرعه جدا. ايوه، ما انت الرياضه دلوقتي بقت مورد من موارد الدول. يعني انت عندك البرازيل مثلا، هي اقوى يعني البرازيل والارجنتين هم اقوى ناس في الكوره يعني. لا طبعا. طيب هنمسك البرازيل لان هم طبعا على المستوى واخدين اكتر كاس عالم يعني. البرازيل انت عندك عدد المحترفين كتير جدا، وبالتالي بيشكل 6% من ناتج الدوله. 6% من ناتج الدوله؟ طبعا. هقول لك ليه بقى. انت عندك دلوقتي واحد محترف، والله ده حقيقي. انت عندك واحد محترف زي نيمار مثلا، هديك مثال. نيمار ده من احسن لعيبه في العالم. نيمار. طيب نيمار يا عم بياخد كام؟ راح مثلا باريس سان جيرمان مثلا، الصفقه اتكلفت 200 مليون يورو مثلا، هو بياخد له مثلا رقم. ما هو انت بقى في رعاه، اي فلوس بتجيله هو بيرجع يستثمر في بلده. ما هو انت هو عنده قرايب وبيستثمر، فبيدخل عمله صعبه. فانت بتتكلم كل المحترفين دول بيرجعوا عندهم اسيت، فبيدخلك عمله صعبه كتيره جدا، وبيستثمر في بلده. ما هو مش في الاخر مش هيعيش في دبي، مش هيعيش في مصر، مش يعني احنا الدنيا وكل حاجه. زي محمد صلاح بيعمل كده، زي صلاح. فانت كل الناس تعمل كده. فانت حضرتك كام بقى محترف عندهم؟ كتير جدا. يعني انا على فكره انا لعبت في الكويت سنه، كان معايا 4 محترفين برازيليين، وبقى ايه في الدوري كلهم برازيليين كتير جدا. فانت على طول كله بيجري وهم جامدين، وفي ناس مش جامدين بس محترفين. فانت عندك دي صناعه. انت ما شفت دلوقتي لقيت اي تي، قلت يا عم الاي تي ده، انت كل تفكيرك على فكره مدرب. لا انا كانت دماغي رايحه في حته تانية خالص. مدرب وحاجات دكتور، الناس اللي جوه الملعب، او شغال، او حتى لو اي تي وكده بس شغال في النادي الاهلي، الزمالك، فاهم قصدي؟ ده اللي انا حسيته. كله متخيل ان هو هيبقى على النطاق الواسع قوي. خلي بالك ده مدير رياضي، ده حتى وظائف كبيره. فانت بتتكلم ان حاجات، حتى كمان اللعيبه لما بتسافر، ما انت بتجيب، انا عاوز اجيب حد طباخ معايا، كل الوظائف اللي انت ممكن تتخيلها على فكره. عشان كده قلت لك ده بحر واسع. تصدق صح. فانت ايوه لا، واقول لك على حاجه، والقناه صح. يعني مثلا النادي الاهلي، نادي الزمالك، ما عندهم قنوات. صح. فانت عندك في معدين اعداد وانتاج واخراج واذاعه ومحاسبين، وحط بقى. ما هو الصراحه المفروض على فكره كميه الناس اللي بتتفرج على كوره في مصر، المفروض يعني لو انا واحد ما اعرفش اي حاجه ودخلت، كل الناس بتتفرج على اقول يعني المفروض ان دي الصناعه دي تبقى اكبر صناعه في مصر، وفي اكتر ناس بتشتغل في الصناعه دي. طب انا هقول لك، انتوا مالكمش في الكوره صح خالص نهائي، صح يعني على خفيف قوي يعني. طب انا هوريك ان الكوره دي اقوى حاجه في العالم، هتحداكم ماشي. قول لي 3 لعيبه كوره في العالم. ميسي، رونالدو، نيمار. قلتهم صح؟ قول لي. اقول لك غيرهم يعني؟ غيرهم. زين انا خدت ال3 اللي لا ممكن ارجع لك بالزمن لورا. ارجع زي ما انت عاوز. توتي، رونالدو، روبرتو كارلوس. حلو. وانت قلت اسامي. ها طيب قول لي في الهاندبول. لسه كنت اقول لك كده، بس خليه هو الاحمر. خليه احمد الاحمر موجود هنا على فكره فقط. انا اعرف الاحمر يعني باسكت. هتقول لي مايكل جوردن؟ لا اقول ليبرون، شريف امين، ايهاب امين. بس كمل بقى. بس خلاص. لا بس طيب ماشي خلص. هات اي حد اساله ملوش في الكوره هيقول لك اسامي. طبعا. طب هتقول له اي حاجه تانية؟ لا لازم يكون متخصص. فانت بتتكلم ان الكوره دي كوره، عشان كده اسمه فوتبول اكسس سمت. اتس اباوت كل الرياضه، بس هي الكوره هي الرياضه. ما خلينا كده يعني على فكره. لا هي نمره 1 رياضه في العالم. والاتحاد الدولي ده دوله على فكره. انفنتينو ده اللي هو الراجل اللي انتوا بتشوفوه ده خطير، ده قوي دوله. فانت بتتكلم في رئيس جمهوريه الكوره.
فانت بتتكلم ان هو لا بحر واسع جدا. طب ليه احنا 106 ما نبتديش نجري؟ طبعا انا هقول لك على حاجه، احنا عندنا مقر الاتحاد الافريقي في مصر ده بتاع الكوره، فالطبيعي حضرتك ان يبقى فيه ناس مصريين كتير. لا مفيش حاجه خالص. اللي في مصر مفيش، قليلين جدا. طب انت مش عاوز تزق عشان حد يعمل سبورت ويبقى جامد وبتاعه مصري وتعمل كده؟ في بس يعني في مصريين في مناصب معقوله، يعني مثلا حسن القماح موجود، هو منصب كويس مثلا هدف كوميرشال، يعني ده مثلا مهندس هاني ابو ريده طبعا عضو مكتب تنفيذي في الاتحاد الدولي والاتحاد الافريقي. بس تعالى كمل ناس، في ناس طبعا في الكومبيتيشن في المسابقات، وفي وناس قيمه وقامه كبيره جدا. بس انت عاوز مثلا سكرتير العام مصري، رئيس يعني الاتحاد مصري، ده عندك يا عم، ده عندك هنا وهو كان كده على فكره على مر التاريخ. فانت عاوز تعمل كده، عاوز تدخل بص بدراعك في كل حاجه، انت مصر، انت بلد كبيره يعني. فعيب ان احنا، هل عندنا ناس، يعني وانا بسالكم هل عندك ناس متعلمه كتير؟ اكيد صح طبعا. طيب انتوا ما لكمش في الكوره، لكن حضرتك انتوا جامدين جدا في البودكاست مثلا. طيب لو جه دلوقتي، انا بديك مثال، النادي الاهلي قال يا جماعه، هو طبعا دلوقتي موضوع الديجيتال ترانسفورميشن طبعا خطير، والاي اي كسر الدنيا، والاي اي خطير صح؟ طبعا. اقوى حاجه لاي مؤسسه ايه؟ ان انا يبقى عندي منتج جامد بالظبط. فالنادي الاهلي عنده منتج جامد بالظبط، فبالتالي المنتج الجامد ده انا عندي فان بيز جامده جدا بالظبط. انا لو عملت اي حاجه جريت طارت صح؟ طارت. طيب جيت يا جماعه قلت انا هعمل، تصوروا بعض في الاتوبيسات وانتوا راجعين من الماتش اصلا واحط شنكار وبتاع، اعمل لك حاجات جامده جدا وانا باكل وحد بيعمل حاجه يعني بتطير، وده بيدخل فلوس طبعا. جيت انا دلوقتي حالا قلت لك بقول لك ايه يا جماعه، انتوا انا سوري يعني مش قصدي طبعا، انا هشتري البرنامج بتاعكم في قناه الاهلي وانتوا مالكمش، او قناه الزمالك او في اتحاد الكوره، هنعمل حاجه كده وانتوا مالكمش في الرياضه، وهنتكلم حاجه في الرياضه، احنا الصوت التاني ونبض الناس، واقدر اعمل الكلام ده عشان امونيتور الناس عامله ازاي. انتوا مالكوش في الرياضه، ودي احسن حاجه، خلي بالك احسن حاجه ان انت يبقى في دايفرستي، فبتاخد راي مش من الفهم. ايوه مش متوقعه او انت متخيل فكره عامله ازاي تطير؟ طبعا. ايوه فانت مره واحده انت عندك منتج، طيرت برنامج، طيرت كذا. فانت انا جبت لك بس مثال، تقدر تشتغل في الرياضه. هو انت اشتغلت في الرياضه. تعالوا يا جماعه قبل الماتش هنعمل حاجه، هتقعدوا في حته وهتطلعوا لايف ستريمنج على الديجيتال، وتقعد تتكلم وتهرج، انتوا مش فاهمين في الكوره، انا بفرجك على ماتش وحاطط لك الاسامي، وابتدي يا عم اعمل حاجه انترتينمنت. على فكره السبورتس انترتينمنت ده يا جماعه ده خطير، ده الفيفا كلنا امبارح هو بيقول لي قاعد ينور حاجات، بيقول يا جماعه زمان لما كنت بتجيب جون كان الحكم يجري عليك يقول لك يلا بسرعه ارجع ما تحتفلش يعني. دلوقتي عملوا ايه؟ بعد ما تجيب الجون خد وقتك في الاحتفال مع الجمهور ومع الاحتياطي ومع كل حاجه، فانت بتجري تبتدي تعمل حاجات وتحتفل مع الجمهور وتحتفل مع الاحتياطي والمدربين. انترتينمنت، هو ده الهدف من الكوره، انت مسرح. وبعد كده بعد ما بيخلص الحكم هو بيقول ان انا قلت للحكم احسب وشوف هم قد ايه. عشان كده دلوقتي بقت الوقت البدل الضايع ساعات بيوصل ل 14 و15 دقيقه، بيبقى كانه شوط اضافي لوحده يعني. رجعنا لكم، والرساله دي موجهه الى مش الناس اللي بتسمعنا في الاوديو، لان اللي بيسمعنا في الاوديو مفيش اي حاجه حصلت بالنسبه له. اللي بيتفرج علينا في الفيديو الحقيقه الشمس نزلت وفجاه طلعت والمغرب دخل بعد ما الليل ليل، فاحنا بودكاست ما تدققوش ومشوا الليله، عشان احنا معانا راجل النهارده سوبر ستار وتقيل قوي، وكان مطلوب من رئيس جلاله الفيفا في استراليا، كان حصل حوار كده، فاعتبرنا بنكمل عادي جدا مفيش اي حاجه. ماشي يلا. كنا وقفنا عند كلنا. اوكي فاكر كلنا، وفاكر سبورتس انترتينمنت، والحته يعني ايه الناس، ما هو قلت لكم موضوع اللعيبه، انت بعد ما تجيب جون تحتفل مع الجمهور وتحتفل مع المدربين واللعيبه. لا ده انت فاكر قوي طبعا. لا جامد. هو الضحك ان بالنسبه للي بيتفرج في فرق ثانيه. لا احنا في فرق بتاع، لكن احنا في بتاع ساعه مثلا. بص انت في الاخر بتتفرج، انت قلتوا كلمه حلو، هو مسرح وهو برودكت، فهم الناس كلنا ده بيقول لك انا قلت للحكام سيب الناس تتبسط تتفرج، انت عاوز تستمتع. فعلى فكره ممكن واحد يجيب جون ويروح عامل حركه، وعلى فكره ده حصل، ما انت شفت صلاح قبل كده بيعمل حركات فالناس كلها بتقلده.
كريستيانو رونالدو وهو بيعمل الحركه بتاعته الوقفه بتاعته أيوة. مش اللي بيسموها التورنيدو باين ولا بالظبط. مش عارف. وبعدين خد بقى بتبني عليها منتج. يعني انت دلوقتي لو عملت الحركه ده بتاعت صحيح. كريستيانو تروح برفيوم منزل- ومش عارف ايه وحاجات وهو واقف وفاتح رجليه اللي هي الحته دي الشيب بتاع جسمه وتروح منزل تيشيرتات. يا جماعه حاجه تانية خالص. خلي بالك، زي مايكل جوردن والان بي اي الجوردن بالظبط. هي دي اللي انا بقول عليها. بس بص ام بي اي هو بيعمل دنك بس كده فاتح رجليه وطالع في بقى لها الهواء. بتاع 40 سنه إير ولحد جوردن. النهارده. هو اقوى براند في العالم. ده حقيقي. وهديك مفاجاه، البراند ده باسكت صح؟ ايه علاقته بالكوره؟ يعني هل مفيش حاجه صح؟ لا. طيب باريس سان جيرمان ده نادي بيلبس اير جوردن. فكنت مع الماركتنج دايركتور. ازاي هقول لك انا بقى، بص انا اير جوردن اير جوردن ولا جزم؟ جوردن الماركه بقى نايك جوردن. نفسها ايا كان بقى. نايك جوردن التيشيرت بتاع باريس سان جيرمان. خلي الناس دلوقتي حالا تبص اللي مالهاش في الكوره لا احنا هنحط غالبا التيشيرت دلوقتي هتطلع على الشاشه. حلو جوردن كل مش التيشيرت بس، التيشيرت باللبس بتاعهم كل حاجه، كل حاجه بقى باترينجات بجزم بكل حاجه. اللي كان مين اصلا في باريس سان جيرمان؟ ميسي ونيمار. بص العالم والصناعه عامله ازاي. ها طيب كنت في وود فوتبول سامت اللي انتوا لسه شايفين، جان اللي هو كوفاوندر كان موجود معايا، وقاعد بتعلم في بانل ديسكشن وقاعد، والماركتنج الكوميرشال دايركتور اللي ماسكه التسويق في باريس سان جيرمان بتتكلم. فبتقول يا جماعه والله احنا عملنا كده، احنا بنبص للموضوع الفان انجيجمنت للتفاعل مع الجمهور، فاحنا لقينا الاجيال دي بتحب ده، فقمنا عاملين ميرج الاتنين مع بعض. فبالتالي هو دلوقتي اكتر تيك توك في العالم هم ده ما فيهاش كلام، يعني ده ارقام، يعني مش بقول انا ارقام. وابتدت مبيعات التيشيرتات عشان جابوا ميسي ونيمار كتير طبعا. فانت الصفقه اللي انا بدفعها قبل اصلا ما اللعيب يجي التيشيرتات ببيعها. انت متخيل اللفه عامله فانا ازاي؟ جبت جزء من فلوس اللعيب اصلا من قبل ما يوصل. حلو نقف هنا بقى. اللي بيعمل الكلام ده لعيب كوره؟ لا طب واحد ايه اداري بس كده ماركتير جامد جدا، واحد جاب الفكره تسويق قاعد إدارجي. مع ناس مجانين ادارجي بس نجم مع ناس صغيره مجانين وبتاع، طلع الفكره خلاص طار. بقول لك انت دماغك حلو قوي يا كوتش. مش أوي. انا بسمع بتعلم ما بجيب هو، ما ابني دي معناها إن دماغك الصغير، حلوة. ولادي. وخلي تمام. بالك بص بس انت بتعمل ايه. انت الفكره الحلوه بتقعد تسمع وتتعلم وتسافر وتقعد تعمل كل حاجه علشان تحاول تبقى انت قوي. يعني ايه قوي؟ يعني وانت قاعد في قاعده ناس تحترمك، تبقى انت عارف تتكلم، مالي القعده، واثق من نفسك ومالي القعده. فحته الرياضه دي الواحد على طول بيسعى ان هو يبقى مالي القعده. طب بص بقى، عشان دماغك بجد حلوه قوي، فانا هسألك سؤال كده ايه لولبي. يلا. دلوقتي دايما في عالم كرة القدم الشاب يخش بيبقى لعيب كرة، صح. وبعد كده بيضطر ان هو خلاص لازم يعتزل لان بيوصل لسن معين او اداء معين. انا عرفت او انت هتقول ايه. ودايما الماجور في مصر، انا كان في مصر الاغلبيه، وانا مش بعمم ومش قصدي حاجه على فكره، بس الاغلبيه يا اما بيطلعوا في الاستوديو معلقين او في حته على الملعب. اوكي. لكن ما بنشوفش كتير زيك بيطلعوا في عالم البيزنس ويخش ويكريت سامت ويشتغل في مش عارف ايه ويسافر وفاهم قصدي. يعني كل الكلام انت بتحكيه ده ما بنسمعوش كتير من لعيبه الكوره. صح. فيه بس صح. اقليه جدا. ليه؟ علشان في الاخر هو في ناس كويسه طبعا في الصناعه. انت قلت مصر، في بره مصر مثلا واحد زي كريستيانو رونالدو ده بيزنس مان. ده بيكهام منزل يا باشا مليون منتج واساميهم هي البراند اصلا. يعني بيكهام اصلا، تايجر وودز. بس انت بتتكلم او تايجر وود مش عارف بالاسم تايجر وودز. فعندك بيكهام هو بقى نادي في امريكا وهو بيلعب في امريكا، فبقى ليه شير معين، فجاب ميسي، فالموضوع اختلف. بص خد الموضوع عامل ازاي. هو بقى اللي دماغه كده لا خالص، انا بعمل ديليجيشن، بجيب ناس شاطره جدا تحتيه وبدخل، فالناس دي بتريبورت فيعمل كده. وده اللي بيحصل على فكره معانا، مش فضل لدماغه جامده، لكن الناس اللي حواليني معايا مع كل الكوميونتي او الناس كلنا احنا بنفكر صح، بنحاول نفكر صح، بتوظفوا بعض قصدك؟ بنحاول نساعد يمكن. بعض. نفس الدماغ. انت في الاخر لو عاوز تبص على حد
يقول لك بص على اصحابه، على اولاده، على نشأته. طبعا. اسال اي بيزنس مان يقول لك لازم تبقى انت مع ناس كويسه وناس ناجحه الخمسه عشان اللي تبقى حواليك. فهي كده انت بتحاول تقعد تبقى كده. في حد تاني توكسيك، يعني خلي بالك. بص يا باسم، انا من هنا، يعني بص يا كريم، انا قررت ان انا من هنا هروح لغايه حته معينه. هتلاقي واحد يجي يقول لك باشا الدنيا حر انسى، واحد تاني باشا زحمه جدا خدها على واسع. لو انت واخد قرار ان انا مش سامعك اصلا، مش شايفك زي ما أنا صلاح متجه. بيعمل، انا متجه يا عم، انا هروح لها هجيبها. مفيش حاجه، ما هوش ولا هقف في الطابور ولا اي حاجه، فانت اتجهت حر كملت، لا وصلت بس. فانت لازم تجري. فكره بتاعت الكوره ان انت عندك الكيرف دايما. بص لعيب الكوره، او يعني لو هنتكلم على الكوره تحديدا ولا على الرياضه؟ لا خلينا يعني كوره تحديدا. كوره انا تحديدا. كنت بتكلم على الكوره. لعيب الكوره اول ما بيبتدي السالري بتاعه او مرتب بتاعه عالي قوي. طبعا. بعدين كل ما بيقرب، ده الطبيعي يعني، المفروض كل ما بيقرب ان هو يعتزل. السالري بتبتدي تقع. عكس اي شغلانه تانية في العالم. طبعا. آه. الدكتور لا، تك ده تك لتحت، ده المفروض. في مصر ساعات لا، ساعات تك ده يبقى بيكبر جدا ومش قادر، وتلاقيه بياخد سالري كبيره جدا. ليه؟ معاه سوشيال ميديا جامده، الناس اللي بتاخد القرار اصلا ما عندهاش رؤيه فخايفه، فتقول لك يا عم خليه يا عم عشان ما يعمليش مشاكل. ده كل ده محسوبيات. مش محسوبيات، عدم معرفه، لا هي عدم ادارتها كبزنس، عدم رؤيه. هي بالظبط. ادارتها عدم رؤيه. فبتحط لعيب ما بيلعبش معاك خالص، بيكلفك فلوس، ففي الاخر ما حدش بيحاسبك. بص هو بازل بتركبه. فانت في الاخر الموضوع فين؟ الموضوع ان الراجل المناسب يكون في المكان المناسب. ادي واحد. الاعتراف بالمشكله هو اول طريق لحل مشكله. 2 3 ان الراجل الليدر اللي انت هتجيبه مناسب، هو مش خايف ان في ناس تانية تحت تبقى احسن منه. لكن انت معظم الناس بتخاف ان اللي تحتها يبقى احسن منها، هياخد منها الضوء. رغم ان انت اللي حواليك لو احسن منك هيساعدوك اصلا توصل اسهل. هيعلوك اصلا. هي اسهل كمان. ده اللي حصل في كاس الناس كلها بعد البطوله قالت لك فضل مكسر الدنيا. فضل ما كسرش الدنيا، هو الناس اللي تحتيه بالجهات بتاعت الدوله. احنا كنا بنتكلم مؤسسات، انت عندك بتشتغل، بص بتشتغل مع كل الوزارات في البطوله دي. البطوله دي كانت بطوله دوله، فالناس دي كلها كله بيعمل شغل وكله بيطبطب عليك. انت صغير، انت اللي في الوش قدام الناس، بس انت وبتعمل حاجات. انا كنت بشتغل ما كنتش بنام 6 شهور ما بنامش، و6 شهور اول شهرين انا كنت بموت انتقادات بس، والناس كلها بتقطع فيا، كله بيقطع فيا في الكوره، تفتح اي حاجه بيقطع فيك. وكنت طالع من وقت معين، يعني مش عارف ايه، بس لازم اقوله للناس عشان تتعلم. يعني كان ابني توفى، ابني صغير، فانت طالع من وقت معين، الله يرحمه، فانت طالع مراتك وولادك والحاجات دي كلها، ومحتاج حد يطبطب عليك، فجات لك دي. فانت كل واحد بطريقته. فانا طريقتي ان انا بشتغل جامد جدا عشان تبقى بورت ان انت ما تفكرش. صعب، ابتلاء صعب جدا. فانت بتعمل كل ده وبتجري وناس بتضرب فيك موت. حاجه من الاتنين، هنجح. انا فاكر اول ما اتعينت يوم 8/1/2019 طلعت حلقه في التلفزيون 16 واحد تقريبا او 16 واحد طلعت. والله اللي حصل في كاس هو ده اللي قلته. من ايه؟ فاكر الراجل بتاع كاس العالم في روسيا اللي انا قلت لكم قعدت معاه في الاول بالصدفه، هو اللي قال لي الشكل عامل ازاي. فانا طلعت قلت ان شاء الله هنعمل كذا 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 كذا. فالناس كلها قالت لي انت بتحلم. طب هل عندك ثقه؟ هو الراجل ما عملش حاجه، ما اخترعش العجله يعني. هو راجل عنده رؤيه، فقال حاجات معينه. احنا كمصر بلد جامده جدا، والله جامده جدا. ما بقولش الكلام ده كوميرشال مش تجاري، لا احنا جامدين فعلا قوي. وتقدر تعمل كده، بس انت يا مكسل يا المعلومه بتوصل غلط، فما عندكش اخراج للمعلومه او توصيل المعلومه غلط، فانت مكسل. لكن لا طبعا احنا جامدين جدا ونقدر نعمل كده. فبالتالي لازم الراجل اللي هو يكون موجود في هذه الصناعه العملاقه لازم تتفتح، لازم الشريط يتقص. عشان الشريط يتقص لازم وشوش جديده تدخل تكون متعلمه مع الناس اللي عندها خبرات. هو في ناس اوريدي موجوده جامده جدا على فكره عندها خبرات. يعني احنا قلت لكم كان في بانل بتاعت ليدرشيب ان ذا بورد روم، اللي هي القياده في زي ما قلت كريم في مجلس الاداره او في كسرت الدنيا. انت بتتكلم في المفروض الندوه كانت تبقى 35 دقيقه، قعدوا ساعه ونص. ديبيت مرعب، دخلت في اهلي وزمالك واتحاد كوره وشركات وحاجات كده، وفي نفس الوقت الخمسه اصحاب وبيتكلموا ايه فنيا، مش في جدال هداف جدا وصحي وقدام الناس. فمحدش لو حد فكر
ان هو يتخانق او يبقى شكله وحش هيتكشف. مم. ولازم يتكلم بعلم، انت قدام ناس في اودينس وفي كاميرات، ولو حاولت تعمل حاجه هتتكشف. هو ده الهدف. فانت في الاخر هدف ايه بقى؟ مش ان انا احرجك، انا الهدف ان الناس اللي موجوده تسمع انت بتفكر ازاي. والخمسه جامدين جدا مم. وناجحين جدا، على فكره ناجحين جدا في شغلهم الخاص. يعني انت عندك مثلا المهندس خالد مرتجي ناجح جدا طبعا طبعا عندك المهندس عمرو الاستاذ عمرو الجنايني خطير يعني وانا اشتغلت جاي معاه يعني جاي حاجة جاي بعد رعب. ما عليك على طول رعب بص في نفس الحلقه خطير. هنعمل. ده يعني حاجه جميله جدا. عندك مهندس حسام صالح رهيب، يعني ما شاء الله، يعني الناس دي مش عاوز احسدها يعني، بس جامدين جدا. المهندس شريف العريان خطير. المهندس هاني بيرزي اديتا، يعني تتكلم في ناس ناجحه، ناس عندها سكسس ستوري، قصه كفاح ونجاح ودخلت في الرياضه هتعدلها. طبعا ده الرياضه ده حاجه جامده جدا، بس يعني تنظيمها سهل. طب انا عندي سؤال في الحته دي، ان انا حاسس ان كتير قوي انا من اللي انت بتكلم بتقوله. بص على فكره لا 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 ده لا هتلاقيني قصدي بتكلم صناعتك بحرقة كمان. علشان نفسي انا وانا جاي لكم في الطريق الولاد الصغيرين بيسالوا، فانت بتشوف المشاكل وعاوز على طول تقول لهم يا ابني تعالى ادخل اعمل، فانا انتوا واخديني وانا لسه بحرقه، فعشان كده الكلام طالع فاهم ايوه جامد. احنا عندنا، هل في، يعني انا حاسس ان الاساس بتاع كل اللي انت بتقوله في التعليم رقم واحد. طيب هل ربنا اول كلمه نزلت في القران اقرا. طبعا. فانت ما فيهاش يعني. هل احنا عندنا في مصر، انا فعلا ما اعرفش، هل احنا عندنا في مصر زي تخصصات انا اقدر اخشها في الجامعه، ان انا اتعلم ادرس ازاي ابقى في الرياضه، في مجال الرياضه ايا كان، طبعا في التسويق ده موجود أوكي. في جامعات رياضيه حلو، وده الطبيعي. يعني انت عندك مثلا سلاسكا دي جامعه، ده بارتنر اديوكيشنال بارتنر معانا، مدرسه الموهوبين موجوده. وعندك على فكره جامده جدا جدا. جامدة سعد سمير حكى لنا قصص لا جدا جدا. مدرسه طلع الموهوبين وحوش. منها وحوش، بس هي بتطلع رياضيين مش اداريين رياضيين، ما هو صح؟ بقى لا تطلع لك كل حاجه، كل هي حاجة. تطلع لك مايند سيت رياضي. افرض الرياضي ده طلع وبطل، ما هو هيتحول لواحد اداري ناجح طبعا، او دكتور ناجح، الديبند على هو رايح فين. مم. ف ده مثلا كان الدكتور عبد المنعم عمار هو اللي عمل الفكره. موجوده بره مصر، طبعا موجوده بره مصر اكيد طبعا. شفت كاس، يعني هي مدرسه هتدخلها وتحط حواليها ملاعب وتعمل، يبقى في مدربين مع متخصصين مع دكاتره بروفيسورز موجوده في العالم. لا برضه. ومنح وبتاع ومش عارف ايه وقصص والامريكان فوتبول والحاجات اللي ما بتخلصش. مين بيحاول يعمل كده؟ رايت تو دريم، زد اللي هم معانا في الصامت النهارده. طبعا زد مرعب. احنا بنعمل الصامت في زد مرعبه. تجيب لك الولد الصغير، عندك سيف زاهر وهيثم عبد العظيم واحمد عبد الله وكابتن علاء نبيل اللي هو راح دلوقتي. كابتن علاء نبيل مسك مدير الاتحاد المصري لكره القدم، مدير فني للاتحاد المصري. جاب ولاد صغيرين من كل الكره وعمل سكاوتنج، وابتدى يجيب الناس دي يعلمها بقى، مش كوره، تعالى بقى انا هعلمك لغه. ففي ولد صغير اسمه عمر خضر راح احترف بره، راح انجلترا اصلا على فكره الولد ده بقى بص، اشتروه بالزمالك ب5 مليون جنيه، باعوه بكام؟ 2.5 مليون، 2.5 مليون دولار. انت فاهم البتاع يعني، استثمار رؤيه. فانت بتتكلم ان لا، انت في جامعات، قول لي اي جامعه هتيجي في دماغك هقول لك مدخلها ايه، اي جامعه. تعالى بس اقعد هنا كده لحظه. انتوا جبتوه ده فشتها. مين ده؟ جدا. تعالى بقى عشان لازم تقول حاجه هنا. ماشي. ازيك عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ اسمك ايه؟ تقي ايه؟ تقي محمد فضل. ايوه بقى. ايوه. بما انك كنت بتتكلم على الاشبال، فانا عايز اول حاجه دي السويتشر بتاعتي بس عشان ده حقيقي. احنا جنب بعض. احنا بنقلب من اولها. ده العادي يا باشا، ده العادي. وبنطلون انت جامد. لبسك فين؟ طب تكمله على اللي كنت بتقوله، هذا هو الشاب الجميل المستقبل، تمام ان شاء الله. ان شاء الله. فلنفترض ان هو مش ابن محمد فضل، ايه النصيحة اللي تقدر تديها له من خلال يومنا النهاردة والصامت، وان انت عايز الشباب تيجي وتبتدي تفكر في الشغلانة وفي الاندستري وفي صناعة كرة القدم؟ ايه اللي تقدر تنصحه له لو هو يعني انسان هو ابنك دلوقتي؟ الحياه صعبه جدا، وهو ربنا خلقها صعبه. فانت عاوز تنجح، اتخانق بنظافه. يعني ايه اتخانق بنظافه؟ يعني تيجي تتعلم كويس، اتعلم كويس جدا،
وهي دي اللي هتقويك قوي ان انت وانت قاعد مالي مكانك. ده رقم واحد. رقم اتنين، انت انسى ان انت ابن محمد فضل. على فكره هو دي حاجه ميزه فيه، الحمد لله الحمد لله. يعني هو فكره هو اصلا بيتكسف جدا، فهو فكره ان هو مين ده، لا ان هو كان متطوع مثلا في كاس افريقيا، وفي حاجات بتحصل له ما بيقولش، ما يتكلمش. يعني انت ابوك مدير البطوله بتاع، واحد يقول له مثلا روح امشي من هنا، ما بيفتحش بقه ويمشي. مع ان لو مكانه بص انت انا عارف انت هروح مش عارف مطلع انا الكارت. مين. يعني اروح مطلع الكارت كارت على طول. احمر، طلع له كارت احمر. انا كنت بقولها من غير ما ببني حد على فكره، انا كنت أنا- بحب اقولها. يعني رخصك ايه ده؟ انت مش عارف انا ابن مين مش حاجه يعني، عادي راجل عادي. لا هو هينجح لوحده، مش هينجح مع حد خالص. يعني فهو طبعا ينسى يتخانق، ان الحياه كده مخلوقه كده، يبطل شكوى، يبطل ما يفكرش غير في هدفه بس، حاجات معينه. بلس ان هم الجيل ده هيسمع منك بس هو مش شايفك. خلي بالك هو مش شايفك. هو عنده الجيل ده مظلوم جدا. الجيل ده احداث سريعه جدا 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 بسرعه جدا، وهو انت محطوط في اصلا غساله يعني. غساله وكل حاجه بسرعه. فالجيل ده مش متاسس. يعني هم فاهمين حاجات واي اي ما فيش حاجه خالص. خلي بالك يعني فاهمين حاجات كتير بس على نسبه قليله، عشان كله عمال يجري يجري يجري. يعني تعالى دلوقتي حالا مثلا هو قول له اكتب ده غلطه، ده خلي بالك لازم اقول برضو الكوارث. تعالى اكتب عربي. لا لا مفيش. وخلي بالك ده لو احنا بقى بنتكلم بقى كده، انا مش عاوز ادخل في مواضيع يعني تبقى بعيد عنكم، مش بس عايز انت لو أفضحه. بتتكلم- طبعا لا انا افضح اجيال، انا بفضح اجيال. انت فاهم يعني ايه الهويه بتاعت مصر؟ الاجيال اللي داخل الكبيره دي ما تعرفش تتكلم عربي، لغه عربيه، ما تعرفش نحو، ما تعرفش مصيبه. انت فاهم يعني ايه هم ضحكوا علينا؟ فهو وداك انك انت تروح تبتدي تتعلم. يعني انت لو عاوز اتيكيت كده وتشوف انت جامد تتكلم انجليزي، ابنك بيتكلم فلوينت انجلش، فرنساوي، الماني. طب تعالى يا باشا اللغه العربيه اللي الناس اصلا مش هتعرفها، صعبه. ده السادات في الحرب نوبه اخذ اللغه النوبيه. انت عندك سر انت مش شايفه. هل الجيل ده يعرف كده؟ لا. فانت عندك في حته انت مش شايفها. الناس دي ما تقعد تفكر يا عم لا احنا جامدين جدا. الناس دي لازم تعرف يعني ايه لغه عربيه. الناس دي تعرف، المفروض تعرف تتكلم. الكلام ده كله لازم يبقى موجود. بتتكلم انجلش ده ادد فاليو، بس تعالى يا باشا فين الاصل؟ فانا لو انا بنصحه وهو مش هيسمع طبعا، ممكن حد تاني يسمع، بس دايما ابنك ما بيسمعش يا منك. بسمع والله. بص ابنك هنمتحنه كمان كام شهر. لا بص هو هيسمع وهينسى. يعني هو مؤدب هو مش هيسمع وينسى. هي الفكره يعني، ما احنا كنا كلنا برضو في نفس الحته. زي ما انا ابويا احنا بنسمع بس بنحب ان احنا نجرب التجربه بالظبط بنفسنا عشان نتعلم منها اكتر. بص انا ابويا الله يرحمه والله، بس يعني ما فيش حاجه يا كريم قالها لي غير ما الحمد لله يعني اللي انا قلدته فيها صح. وفي حاجات انا عملتها هو كان معترض عليها وعدى سنين، وبرجع بالذاكره اقول ايه ده الراجل ده. يعني هو مش هو ابوك، هو خايف عليك وهيبقى شايف حاجات اكتر منك. هو عايش بقاله يعني عايش قبلك وخايف عليك. فلو انا بنصحه اقول له اكتر واحد هيخاف عليك ابوك وامك، ده رقم واحد. خلي هدفك. الحياه صعبه جدا، مفيش حاجه بتيجي سهله. اللي بيجي سهل بيمشي سهل، واللي بيجي صعب بيمشي صعب. واهم حاجه مش النجاح، اهم حاجه استمراريه النجاح. فادخل اتخانق، خليك من جوه نضيف، قرب من ربنا هيكرمك. هو ده السر. هتعمل كل حاجه ومش تبقى قريب من ربنا مش هيكرمك. هتبقى قريب من ربنا وما بتشتغلش مش هيكرمك. لازم كله مع بعض، هو باكج. لا صح بس صح. اكتب عربي بقى يا اخي. اكتب عربي بقى يا اخي. غصب عنك. يعني اقول له حاجه عربي يروح عامل لي فرانكو اراب. فرانكو اراب يعني. طيب نصيحه جليله ونصيحه جميله، ارجو ان انت تكون سمعتها. فاكر حاجه من النصيحه يا راجل؟ فاكر عشوائي. بص مش هختبرك عشان ما احرجكش. يا ريت فاكر بس فاكر. بص بقى يا ابو الكباتن، يلا احنا دي هتبقى عليها امضتك وامضه استاذ عمرو الجنايني، اوكي. وممكن نخلي كريم يمضي، ممكن يعني نلعب كلنا. يلا. وهنعمل زي كده سؤال على السوشيال ميديا، واللي هيجاوب عليه صح هاخد تيشيرت. هنبعتها له هديه. هنكتب بقى على الكتف مثلا. شد جامد جدا. ايوه. لا احنا قدام ده كده معناه ان انا جامد. لا خلي بالك احنا بقينا عارفين الحاجات دي. احنا ملناش في الكوره بس بص في التيشيرتات. لا بس خلي بالك دي الحته دي بص رقم في 7. سر. امسك لي بقى كده، اكتب انا اي حاجه. بص هو دايما ايه، اي حد يقول لك مع خالص حبي وتقديري اهو والامض اهو. عيب. عيب.
مع خالص حبي وتقديري طيب لحد ما يخلصوا امضى عايزين نشكر كابتن محمد فضل، وعايزين نقول لك جود لك في كل اللي انت بتعمله ده، لان احنا شايفين انه ممكن يغير مستقبل كرة القدم كصناعة في مصر، وتبقى تنتقل من مرحلة الهواة لمرحلة الصناعة ان شاء الله زي ما استاذ عمرو قال. وعايزين نشكر اورنج ان انتوا جبتونا النهارده وعرفتونا عن الناس الحلوه دي. وان شاء الله السنه الجايه نبقى معاك بقى، ممكن نبقى معاك سبونسر بقى، يبقى معانا فلوس كتير كده ونخش معاك مثلا، يلا او ميديا سبونسر ما معناش فلوس خالص. بس انا هقول لك على حاجه، احنا على فكره في ميديا، على فكره في ناس معانا سبونسرز مش دافعين فلوس. طيب يبقى احنا معاك السنه الجايه يا ريس. احنا سبونسر. يبقى احنا هدفع لك فلوس عارف. اعتبرنا سبونسر. لا بص هقول لك على حاجه، بس انا وكريم طبعا انا ما بعرفش اجامل خالص خالص، اي حد يساله هيقول لك ما بعرفش اجامل. من احلى الانترفيوهات اللي عملتها في حياتي. طب عايز اقول لك حاجه بقى، والله والله دي العظيم شهاده. انت راجل جميل بطريقه فوق الخيال. ويا جماعه عايز اقول لكم في الحقيقه كمان احلى واحلى، عايز بس اوصل لكم الرساله دي، وان شاء الله ممكن بقى نبقى نعمل حلقه بس عن حياتك بقى بره البيزنس. يلا حياتك انت بقى، ده بلاجر وشرف. يلا بينا لحد والله. دلوقتي لحد ما العشوائي دخل علينا الحياه. انت عارف انا بقول له ايه؟ بقول له انت اسمك يعني من ضمن النصايح يعني ما تعملش حاجه غلط، اسمه تقي، فيعني اللي هو فاهم هتعمل ايه يعني؟ ما انت اللي مسميها منها، هو اللي مسمي نفسه. يعني دي مش غلطتك، دي مش بتاعتك، براحتك. انت بالاول حطه في حته. حطه في حته ما فيش يعني فاهم اسمك ايه يا ابني؟ حطه تحت الاختبار بجد. انت قاعد يعني. ثانك يو، نورتنا يا كوتش. ميرسي جدا جدا، شرف ليا شرف. واورنج يبقوا خشوا بقى مين سبونسر معانا عشان نظبطكم كل مره. او مش هننزل الحلقه بقى وخلاص. لا هنزل الكادر بتاعه لوحده. لا ميرسي والله بجد جدا يا جماعه حبيبي. والله من اقوى الحاجات اللي عملتها. والله لا مفيش. وخلي بالك ده لو احنا بقى بنتكلم بقى كده، انا مش عاوز ادخل في مواضيع يعني تبقى بعيد عنكم، مش بس عايز انت لو أفضحه. بتتكلم- طبعا لا انا افضح اجيال، انا بفضح اجيال. انت فاهم يعني ايه الهويه بتاعت مصر؟ الاجيال اللي داخل الكبيره دي ما تعرفش تتكلم عربي، لغه عربيه، ما تعرفش نحو، ما تعرفش مصيبه. انت فاهم يعني ايه هم ضحكوا علينا؟ فهو وداك انك انت تروح تبتدي تتعلم. يعني انت لو عاوز اتيكيت كده وتشوف انت جامد تتكلم انجليزي، ابنك بيتكلم فلوينت انجلش،